معليش، ننتقلوا معاكم الى اسعار المواشي. هذه خروفات كما راكم تشوفين، عاطين فيهم 2,700,000. نمر معاكم، هذو ثلاث خرفان ذكور، عاطين فيهم 3,400,000. نمر معاكم عزيزي المشاهد، هذو كما راكم تشوفوا فيهم زوج خرفان، هذو راهم في 2,800,000. نمروا معاكم المجموعة أخرى، هذو علالش كما راكم تشوفوا فيهم، عاطين فيهم 5,400,000. هذو ثاني أكباش، راهم في 6,150,000 كما راك تشوف عزيزي المشاهد. هذو علالش راهم في 6,150,000. وهذو كما راكم تشوف فيهم ثاني علالش، الله يبارك ما شاء الله، راهم في 5,600,000. هذو ذكور كما راك تشوف فيهم، راهم في 3,200,000. نزيد نمر معاكم لهذو، هذو نعاج راهم في 2,900,000. نعيجات كبار في السن، هما 10 كما راكم تشوف فيهم، ناقصين نعيجات، راهم في 2,900,000. هذو أكباش هام ثلاثة كما راكم تشوفوا، راهم 7,250,000. نزيد نمر معاكم، هذو نعاج راهم مولد، راهم في 4,750,000. هذو علالش كما راك تشوف فيهم، راهم في 6,750,000. نزيد نمر معاكم عزيزي المشاهد لهذا العلالش اللي راهم في 6,750,000، هام داخل هذا الزريبة كما راك تشوف فيهم، هذو هما. نزيدو نمروا معاكم، هذا الكبش راه اثنين، معناها عنده عام، أكثر من عام وأقل من عامين، راه في 6,100,000. نزيد نمر معاكم لهذا النعاج ولد، هذا النعاج الولد، نعجة منهم عندها خروف ونعجة عندها خروفة، راهم في 5,100,000. ما مش غالية النعجة، مش غالية، والخروف هو اللي راه غالي. هذو علالش كما راك تشوف فيهم زوج، راهم في 7 ملايين، نقدروا نقولوا كباش. هذو خرفان كما راك تشوف فيهم، راهم في ثلاث خرفان ذكور، راهم في 3,500,000. نزيد نمر معاكم النعاج هذو، هذا النعاج الولد راهم في 5,100,000. عزيزي المشاهد، لا تنسى الاشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو بالاعجاب تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هذا الخروف اللي راكم شايفينه راه في 3,500,000. عزيزي المشاهد، لا تنسى الاشتراك في القناة والتفاعل مع الفيديو بالاعجاب تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. أسعار السيارات المستعملة في الجزائر. أعزائي الكرام، حبينا نديروا معكم هذه السيارات. شوفوا، بيجو 206، طالب مولاها 75 وعطاوه 66، هذه في 206. ايه، شوف، بيجو 206، طالب مولاها 75 وعطاوه 66. رونو R4، طالب مولاها 20 وعطاوه 15. رونو كونغو، سموه ب38. داسيا لوغان سموه ب110، داسيا لوغان عطاوه 110 مليون. رونو كونغو سموه ثاني ب115، طالب مولاها 37 وعطاوه 32. شيفرولي افيو، طالب 80 وعطاوه 75. بيجو 106، طالب 33 وعطاوه 27. كليو japonaise، طالب 33 وعطاوه 25. رونو سيمبول عطاوه 115. ورونو R5، طالب 25 وعطاوه 20. هذه جبنا لكم هاد الاسوام من واحد المضرب هكذا، والله ماني عارف. هذه 106، هذه 106 اللي قلنا لكم عليها، طالب لها 33 وعطاوه 27 مليون. وهذه هي الكونغو، سموه ب115. هذه الكونغو لكم تشوف فيها، سموه ب115 مليون. هذه لوغان داسيا، هذه هي اللوغان داسيا اللي قلت لكم عليها، سموه ب110. ايه.